يا السلام عليكم متابعيني، شلونكم؟ شنو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. سطيتهم اكل هنا، وعطيت هذول اكل وعطيت هذول اكل، وهاي ذبت اكل. طبعا كان اكو خبز وماي بال شو اسمه هاي المعن، جبت ذني اكل وهاي ذبيت لهم من هنا كلت. من هاي يكتلن هذني، فما اخليها وياهم. وهذول كنت مطلعهم ودورتهم لهذا القفص، ما قلت لكم سويت له الباب. شوفوا سويته، هذا سويته الباب، ها. وهذول راح يبقون بي ان شاء الله، هنا يبقون، راح يبقون بي هنا. طيت هنا كل هسه ماي. صدني الظهر والشمس حارة حيل. فتحت هذا الخانات، فتحتها وخرت هاي عنهن اللي كانت مثل هاي هم هنا، وخرتها فتحتها كلهن. هذا الفوق انا حاط لي غراض، ويمكن ان شاء الله استخدم هذا وي هذني وهذني الكتاكيت. هاي الدجاجة الكاركة هنا شوفوها ما شاء الله. وهذني الكتاكيت، وللأسف معطيني منهن أربعة، أعطيتهن بيض سلق ذاك مكانه بعد الوقت، هم شبعانات وجاي يعطينهم بروتين. وهسه ما شاء الله تكون صحتهم خير من الله. تعال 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 تعال. واو جاي ياكلوا. وهذول هم اعطيتهم اكل هنا، ذني الكويتيات ما شاء الله شوفوهم. والشمس حارة حيل اليوم، حارة. شوف شلون يلهفن من الحر. هذين صعدوا فوق وهذين جوا شوفوا وش اسمه، شوفوهن لأن ما شاء الله صحة خير من الله. هم جاي ياكلن ويشربون. هسه حبايب قلبي طلعت الدجاجات كلهن. ذنيك راح لهناك، ذنيك وهذني هنا. أنا يوم العصر أطلعهن يفترن، لأن الصبح للدوام، الصبح أنا بالدوام، والعصر والظهر ما أقدر أرجع أطلعهن، بس أعطيهن أكل. والعصر أطلعهن لأن العصر شوية في يصير هنا، بس الظهر الدنيا حر وشمس. هذول ناموا، أكلوا شوية وناموا. هسه اليوم شنو اريد اسوي؟ زين نحط اليوم البيض بالفقاسة. امس غسلت الفقاسة ونظفتها وعدلتها، ها شوفوها، غسلتها وعدلتها ونظفتها وش اسمه، وراح اليوم نحط بها بيض احنا وياكم ان شاء الله. نشوف ايش قد بيض عندنا نخليه بالفقاسة كله، نخليه البيض بالفقاسة ان شاء الله. ما شاء الله شوفوا. يلا اكو خلينا اجيب البيض حتى نخليه بالفقاسة هنا. وهسه رجعت لكم حبايبي. شوف هاي الكتاكيت. انت ايش عندك طبيتي هنا؟ طلعي طلعي لا تنكتلين. هذا يقتل بيهن لان الصغار، يقتل بالكويتيات هنا. المهم جبت هذا البيض، هذا طبقة أو 6 بيضات، طبقة أو 6 بيضات، لأن المنا عزلت المالات الكويتيات، والمنا هن وذن ال6 مالات أمهات رقيبة. شوفوا المنا لهنا هذا كله كويتي، بس ذن ال6 البيضات ومن لهنا هذن مالات الكويتيات. هسه ان شاء الله راح نخليهن بالفقاسة هنا احنا وياكم هسه. يلا خلنا اجيبهن، خلنا ادني هنا من الفقاسة. هسه نفتح الباب على الفقاسة وخر هاي. خليها هنا. هاي الفقاسة ما شاء الله. شوفوا احنا راح نخلي البيض بيها. هنا درجة الحرارة وهنا الرطوبة. فيلا خلنا اجيب البيضات. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل خير ان شاء الله. هسه شو نسوي؟ نفتح الفقاسة لان بها بيضات، لان هم بيهن افراخ، ندنيهن هيجي. كملنا نحركهن لان بيهن افراخ. وهسه نبدا نحط. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل. هاي 3، يعني 36 بيضة، ما يحتاج نحسب. 36، 36. ما شاء الله، إن شاء الله لأن كلهن يفقسن إن شاء الله. وحتى كبرت الماعون مال الماي جوا، شوفوا لهن كبرته، حطيت لهن هاي حتى انه بدير لها ماي منها، ما يحتاج بعد اطب لها هناك. افتح هذا الباب، هذا الباب سديته. شوفوا ما شاء الله. 6. هسه بديت اعط، بس ذني نالات الامهات رقيبة ذني. هسه شنو؟ نخليهن كلهن ان شاء الله يفقسن كلهن ان شاء الله. ذني هسه مالات الكويتيات، ذني خلينا نطلعهن هيجي وخرهن. نخليهن. ما شاء الله. هاي خلني اشيلهن هيجي، احطها فوق البيض، ما عليهم. نخلي البيض منها الصحة ما شاء الله. ذني باقيهن كم يوم ويفقسن ذني، وراح نوخرهن عنهن. ذني اللهم صل على محمد وآل محمد. صدقت هاي آخر واحدة. حطينا 36 بيضة على ذني، يعني اللي راح يفقسن ذني إن شاء الله كلهن يفقسن. أهو ما شاء الله. هسه كلهن خليناهن، ما عندنا شي بعد. هذا مال الرطوبة وهذا مال الحرارة، لأن هن 6 البيضات ما باقيين شي كم يوم الفقسة. يلا خلينا نسدها هسه. لو نعاود هناي حطينا لها هناي. وهسه هاي نخليها هنا. وهاي هاي الهوسة همينة بعد تنظيف، أصفيها كلها، اللي يحتاجها واللي ما يحتاجها ذبها. اي ما شاء الله، ما صحتهم خير من الله وجاي ياكلون. هذا الاسود راح يعوض ما ان شاء الله، مو كان ذاك الاسود اللي اختفى ما عرفه وين صار. كان طلعتهن هنا والنويدين كان صغار، طلعتهن وما ادري وين اختفى، ما ادري وين اختفى وراح. طلعتهن هنا ومشيت انزل، جبت لهن ماي هاي الدبه، وجيت لقيته ما هو، دورت عليه دورت عليه ماكو. ان شاء الله هسه هذا الاسود يعوضنا مكانه، هو مبين ان شاء الله دجاجه هاي سودة، ان شاء الله يطلع دجاجه ويعوضنا. هسه قلت لكم ماتوا من هنا 4، 4. ثلاثة ماتن، مو أربعة، ثلاثة، بقى 16 واحد، 16 كتكوت. أنا كان 19، ها ماتن ثلاثة، بقى 15، 16 واحد. وتشوفون صحتهم خير من الله، وجاي ياكلون ويشربون. وأنا فتحت هاي عنها لأن الدنيا حارة. أما القلوبات مطفيهن هسه، بس بالليل اشتغل لهم وياهم. وذولا هذولا يحتاجون القلوب بعدهم شوية، ولو هم ما يحتاجونه، هم يريشوا وكبار صاروا. حتى ذولا صاعدين فوق بعض. أهو هذولا همنا فوق هنا مكومين. والعم طلعتهم شوي هنا يفترون، من طولوا هم هنا يفترون هنا ويرحون يفترون ويبحثون هنا بالتراب همينة، وأطبوهم. شوف هذيك الدجاجة اللي كانت في هذا القفص راحت وياهن هناك، وهذا وهاي لابدة هنا، هاي لابدة هنا من دني لأن مسبقات لها هي كتلنها. اليوم لقيت اثنين بيضات هنا وحطيتهم بالفقاسة وياكم هسه وياهن. هذول ها بيضة انهم من وحدة ذني هم لقيتها بيضة، هم خليتها، يعني صار 36 بيضة اليوم، خليتهن كلهن. ان شاء الله تشوفوهن كتاكيت كلهن مثل دول ان شاء الله. ها الكتكوت ابو رجل العوجة اللي رجله عوجة اللي صارت لكم اياه، هو مات من ضمن الثلاثة الماتن، هو ثالث مالتهن اليوم مات. هسه قبل شوية، قبل لا اصعد اصور بشوية، هو لقيته ميت هنا، هنا لقيته ميت. سيدنا غير وخرا عنهن، وخروا عنهن. شوفوا ذولا هذا قفصهم راح يصير لو بعد ما اطلعهم منه. هذا الباب سويته ها وكل شي سويته هنا، بعد ما عندي شيء. بابا شلون تقتل بيها؟ انا اثنين دجاجات اللي يتعارك، واحد اثنين، اثنين دجاجات. بس هذا عندنا شيء، نرجع لكم ان شاء الله باكر العصر همينه هم نصور لكم. حبايب قلبي، ورجعت لكم بعد 3 ايام من ورا ما حطينا البيض بالفقاسة هناك. رجعت لكم. هذن الكتاكيت، هذن الكتاكيت 8 ماتن من عندهن، 8 ها وهسه بيهن تعبانات هم ذني. يعني شنو؟ هاي التفقيسة ما بيها أي بركة. ماتن ب8 ماتن، إذن 11 واحد باقيين. هذاك الأبيض هذا هسه راح أفتحه. هذا هو هذا هم تعبان يريد يموت، هم ما باقي له شيء حتى يموت. شوفوا قوم قوم، يعني اكو بيهن شوية صاحيات. ها 8 كتاكيت ماتين، كان ايش قد؟ 19 كتكوت ماتن، 8 بقى ذني دعيش. سذاك تعبان شوفوا ها او راح يخلصن، يعني هذني الكتاكيت كلهن تعبانات، يعني اكو بيهن يعني زينات. هسه مثل ذني جاي ماكلات الشربات، شوف هذا شويه زين، هذا زين، هذا زين، يعني مو كلهن، بس ذني التعبانات يعني كلش ماتن، وهذا اخر واحد منهن التعبان ذاك هذا، وهذا هم تعبان. شوفوا هذا شلون يطوطح تعبان، وذني شويه احسن عود. وبعد ما ادري هي يبقين يعيشن. هسه ما ادري ليش هيك صار الكتاكيت ذني هيك، لا من برد واقول ماتن من البرد، لا من اكل مو زين وقلت ماتن من الاكل لان مو زين. زين مضر التهاب صار هم جاي يخليه، وجاي يخليه رافعات مناعه وهاي. زين ليش هيك صار؟ ما ادري. عكس هذا زين شكو صار، شكوهن ما شاء الله عليه. ها بس هذني ما ادري شنو سالفتهن، شنو سالفتهن ما ادري. 9 8 200، وهسه ذني تعبانات، هذاك هذا تعبان وهذا تعبان، الاثنين تعبانات يعني ما يعيشون. ها وما ادري ليش هيك صار، يعني ذني بقى 11 واحد، ذني هيك تعبانات ما اقول يعيشن، يبقى بس ذني الصاحيات ونشوف هم يعيشن يموتن بعد ما ادري. زين شنو السبب ما ادري. نظفت حتى المكان مالتهن هذا نظفته ورجعت رشيته رمل وعقمته وحطيت لي حتى مال ديدان مال دود مال قمل، همين دول مال قمل خليت لهن، قلت خاص بيهن دول مال قمل. فهم يعني ما ادري ليش بنيت 8 ماتن، قام مو ماتن كلهم سوا، لا تموت 1 2 3. اليوم لقيت 3 ميتات سوا، 3 4 مو 3، يعني 3 لقيت الميتات وواحد يعالج وما استوى. ما ادري شنو سالفتهن ذني هم، يعني ذني هاي التفقيسة اللي فقست بالفقاسة يعني فاشلة. وان شاء الله نشوف ذني من اللي يعيش اللي يقاوم ويانا بعد. وانا ايش راح اسوي؟ راح ادور مكانهن، يعني انقلهن من هنا لهنا لفوق، انظف هاي واعدلها وانظفها، اقول خاف اكو شيء بهذا المكان اللي صار بيه هنا شيء كتاكيت شيء، فاشيلهن منه وانقلهن لفوق وصعدهن القلوبات هم لفوق ومكانهن انقلهن حتى اشوفهن ليش هيك صار وياهن. يعني كتاكيت كان كل شيء ما بيهن، ياكلن وياكلن ويشربن، فجأة ماتن، شنو السبب ما ادري. وبعد الله يستر للجايات. يلا ان شاء الله يبقى عندنا 11 واحد ونشوف من ايش قد راح يصفى منهن همين. طبعا طلعت الدجاجات همين، اعطيتهن اكل، اعطيتهن اكل واعطيت هذا اكل. واكو عند اخوي هناك شو اسمه هذا عنده هاي شو اسمه لبه، لبه وقال الحمام منهن، وانا هم جبت حطيت له الدجاجات شو كلنها، يعني زين ياكلنها، شوفوا ياكلنها. بس حتى الذنيك منهن، ذنيك اعطيتهن وذني اعطيتهن وذني هم اعطيتهن وهم اكلنها يعني. بس ذني ما اعطيتهن ذنيك، ليش؟ لان ذني ما تعبر هاي بحالتها، حباتها كبيرة. شوفوا ما شاء الله، شوف صار لنا 3 ايام من حطينا البيض بالفقاسة. شوف شوف واو يطلع يوم الدجاجة. ها صار لنا 3 ايام من خلينا البيض بالفقاسة، واليوم صورت لكم، يعني ما كانت عندي فرصة او الحق اصور لكم. وان شاء الله هم اصور لكم الايام الجاية. يلا حبايب قلبي، لهنا ينتهي الفيديو مالتنا مال اليوم. شكرا على المشاهدة، ولا تنسونا باللايك والاشتراك، واللي ما مشترك خليه يشترك حتى يوصل كل شيء جديد من عندنا، ويفعل زر التنبيهات حتى من انشر يجي اشعار انه انا نشرت. ادري بكم ما تقصرون وياي، راح توصلون لل1000 مشترك وفوق ال1000، وهاي دائما اقول لكم بيها. واكو بكم جاي يشاهدون الفيديو بس ما يحطون لايكات، ما ادري شنو السبب. هو ترى هي بس كبسة زر، هيك حط لايك. يلا في مال الله.